السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة وانتم تشوفوا الفيديو تاعنا اليوم جبت لكم وصفة فعالة للسعال ولا الكحة كما هو معروف، ولا السعال الحاد. ان شاء الله تتبعوا الوصفة تاعي. وقبل لا نبدا الفيديو تاعي، الصلاة والسلام على سيدنا محمد. بسم الله على بركة الله. نبدا الفيديو تاعي. هنايا واش نحتاج في هذه الوصفة؟ نحتاج حبة تاع اللفت، آه، حابة تكون متوسطة هكا باش تنجح لي الوصفة وتعطيني كمية كبيرة من هذا السيرو الطبيعي والفعال، كما قلت لكم، للسعال الحاد ولا الكحة ولا أمراض الحساسية بكل أنواعها. كما على بالكم ملي يدخل فصل الشتاء تكثر الكحة ويكثر السعال الحاد وتكثر الحساسية. ولا بروف لافوان تاعي اليوم راهي مبلعة. بغيت ندير هذه الوصفة ونشاركها مع خواتاتي. كما قلت لكم سيرو فعال وسيرو طبيعي، يعني ما نخافوش منه. كما لي زونتيبيوتيك، كما على بالنا بلي هاد المضادات الحيوية عندها فترة قصيرة فقط ومن حبسوا العلاج الكحة ولا السعال ما يروح ليناش نهائيا ولا بشكل نهائي. هذا علاه نديرو الوصفات الطبيعية مالغري تطول، بصح تعطينا مفعول رائع ومفعول عنده نتيجة بإذن الله. هنا نحكموا اللفت نتاعي. شوفوا اي لفته كانت عندكم، المهم تكون لفته متوسطه هكا باش تطلق لينا كميه كبيره من السيرو. نحكم هذه اللفته هذه متوسطه الحجم. كما قلت لكم اللفت هذا راه متواجد بكثره في الاسواق والثمن تاعه في متناول الجميع. روحوا الوصفة. هنايا عندي حبة تاع لفت كيما قلت لكم متوسطة الحجم، وعندي العنصر الزاوج في هذه الوصفة، ولا العنصر الثاني اللي هو السكر الناعم ولا سكر غلاس كما هو معروف اللي نخدموا به الحلويات. نروح نبدا نخدم اللفتة نتاعي. نحكم اللفتة نقطعها من الرأس فقط، هذيك الطبقة اللي تجي في الأعلى، ونقيها غاية نقلع عليها كامل اللب اللي يكون فيها من الداخل. نشوفوا الطريقة مع بعض. كما قلت لكم نحي لها الرأس ولا الغطاء اللي يجي في الأعلى ونخليه على جنب باسكو نحتاجه في المرحلة النهائية. ونحاول نقيها ولا نحي لها اللب كامل نتاعها، ونخلي طبقة تكون سميكة نوعا ما، يعني ما نحيش كامل اللب ونخلي القشرة فقط، لا. هنايا نحي ونخلي طبقة تكون سميكة نوعا ما هكا باش تنجح الوصفة نتاعي. صدقوني هاد الوصفة فعالة. جربوها وما غاديش تندموا اللي الاستعمال الثاني او الثالث. ماشي نقولك الاستعمال الاول، ولكن اي حاجه تجو تخدموها ولا تجو وكما راكم تشوفوا البنات اللفته نتاعي عفوا، اللفته نتاعي ما نقيتهاش من برا، يعني ما نزعت ليهاش القشره هذيك المتواجده على السطح هكا باش ما ترقاقليش اللفته نتاعي وتبدا تخرج السيرو. خليت القشره كما هي، غسلتها فقط. وهنا حكمت المغرف وبديت نحفر كامل اللب اللي موجود في اللفته، وخليت الطبقه السميكه كما راكم تشوفوا. من بعد ما حفرت اللفته نتاعي نروح للسكر. نحكم كميه لاباس بها من السكر ونديرها في اناء ولا في طبسي كيما هكا، ونحكم المغرف ونبدا نعمر اللفته نتاعي بهذه الطريقه. البنات وصفه مجربه، وصفه فعاله بهذه الطريقه. البنات كما راكم تشوفوا نحاول نعمر اللفته نتاعي وندخل السكر غلاس قدر المستطاع، يعني نعمرها ونضرك شويه على المغرف هكا باش تعمل لي اللفته نتاعي بيان.
وتجينا كمية لا بأس بها من السيرو. قيس مرتين أو 3 ونتناولو مغرف من هذا السيرو قبل النوم. يعني كي يجي الوليد تاعك ولا حتى الكبار قبل النوم في الليل ياخذوا مغرف من هذا السيرو، ومن بعد نرد ليها الغطاء كما راكم تشوفوا، نرد ليها الغطاء تاعها كامل. وهنايا نغطيها سوا بابي صوليفان ولا بسيرفيات تكون نقيه وتكون نوعا ما مظلمه ولا خشينه هكا، باش ما نخلوش الاشعه تاع الضوء ولا توصل ليها، باش يطلق لينا داك السيرو على معني. نغطوها غايه ونخلوها تبات ليله كامله، ولا الا درتيها الصباح خليها تقعد حوالي 4 ساعات ولا 5، يعني حتى لليل وتطلق داك السيرو نتاعها كيما راكم تشوفوا. بصح من احسن تبات باش نضمنوا بلي كامل داك السكر يذوب غايه وما يقعد ليناش من تحت نازل. هذا هو السيرو. هذه هي النتيجه اللي تحصلت عليها. سيرو عاقد، والسيرو حتى في القلوبنات ولا الذوق يجي الذوق مناسب للاطفال. يعني الاطفال تاعنا كي يذوقوا حاجه حلوه اوتوماتيكمون يبغوا يشربوها، ماشي كيما الادويه ولا دوك لي زونتيبيوتيك من الوهله الاولى كي تعطيها الوليد تاعك غادي يعيفها. وهذا هو الفيديو تاعي نهار اليوم، وان شاء الله يكون نال اعجابكم. وفي الاخير مالي غنقول كما لكم ما كتشوفوا تنساونيش هذا السيرو لايك نحصلوا وتفعيل عليه. زر الجرس ليصلكم كل جديد. هذا هو والسلام سيرو عليكم فعال ورحمه الله تعالى وبركاته. للسعال